الكرة بتقول ان المدرب قايل نمرة واحد فلان، مدرب قايل نمرة واحد فلان ده لازم تتنفذ. ما تمسكش الكرة ابدا ابدا، ما تقربش منها، ده قانون. ليه؟ بتحط اللعيب اللي المفروض اصلا يشوط ضربه الجزاء في حرج كبير، لان هو النهارده انت خلاص انت مسكت الكوره، لو خد الكوره منك انت كده حطيته في ضغط كبير جدا، حطيته في ضغط كبير جدا. وهو ده اللي زعل كولر، هو ده اللي زعل كولر، ان الراجل قفشه خرج بره السيستم اللي هو حاطه. الراجل كل ماتش حاطط نمره واحد كذا، نمره زي ما المدربين كلهم بيعملوا. مفيش مدرب خلاص يا جماعه شغال في الكوره ايه بيبقى ماشي الموضوع هلهلي. لو جت ضربه جزاء زي زمان كان يقول لك ايه اللي حاسس ان هو فايق يخش يشوطها، فتلاقي 3 4 لعيبه بيتخانقوا مع بعض طق بره. انما دلوقتي في سيستم. هو ده اللي مزعل كولر، هو ده اللي مزعل كولر، وهو ده اللي مخلي القصه. انا بقى نصيحتي لقفشه، لو بكلم قفشه انسى موضوع تجديد العقد قفشه، وانسى. هو ده عين العقل يا باشا. ركز في الملعب واكسر الدنيا، وابدا اقول عدلوا لي عقدي وطقطقوا لي ظهري ورشوا لي في وداني ووجع القلب ده. هو الماتش الاولاني كان دي حاجه كانت يعني حاجه خاصه بالموقف اللي كان حصل ده. كان الماتش الاولاني اللي هو كان ماتش الزمالك. الماتش اللي فات هو اللي كان تعبان، كان ظهره وجعه فما كانش موجود في الماتش. بس الماتش ده بقى احسن ودخل كان موجود في الماتش. طيب ده هيخليني اسالك، هل تم احتواء الموقف؟ هل تم التعامل مع الموقف بشكل لائحي؟ يعني افهم منك. خد بالك، في الاخر هو موقف، يعني هو موقف عادي، بس ساعات كده يعني بنحاول نكبر المواضيع شويه. هو موقف عادي حصل فيه مشكله واتطبق فيها اللائحه وخلاص، بس يعني الموضوع ما يتعداش كده بس، والموضوع انتهى على كده وخلاص وكده. معلش برضو طول بالك عليا، عشان هي فرصه ان انت تبقى موجود معايا فتوضح للناس، عشان ما اكيد انت مش هتبقى حابب ان انت تعقب على المواضيع دي تاني. هل اللي حصل ده قد يكون له اي اصداء في يناير برحيل عبد الله السعيد، بناء على رغبته، بناء على يعني تواصل ما بينكم وما بين بعض كنادي وكاداره وكلاعب، ولا الكلام ده مش موجود؟ لا مش موجود، مش موجود اصلا، مالوش. احنا بنليطها وليس عشان تبقى كويس وبوش لي موضوع عبد الله السعيد ده. الله يبارك لك. يعني لو ده في الاهلي بقى كان زمانه بقى مسلسل المال والبنون 8 اجزاء، لكن بره ليسها.